السلام عليكم، معكم سارة في المطبخ. كتير متحمسة شارككم هيدا الفيديو لأنه تحضيره كتير ممتع والنتيجة جدا رائعة. اليوم بدنا نعمل الميني كرواسون أو الكرواسون الصغار بالبيت. حجم كتير صغرور وحلو، شايفين قديش صغرورين؟ دايما متعودين على الكرواسون الكبير، اليوم حنعمله أصغر ما يمكن. فكرة هالكرواسونات الصغار إنه نقدمهم مع الحليب مثل الكورن فليكس. كتير فكرة رائعة وحلوة وحتعجبكم إن شاء الله. قبل هلأ عملتها بالسينامون رول والدونات والبراونيز، عملناهم بحجم كتير صغير، واليوم حنكملهم مع الكرواسون. حنعمل الطريقة السهلة لهيدي الوصفة ونستعمل دغري العجينة الجاهزة اللي هي الباف بيستري. بتكون جاهزة مربعات بهيدا الشكل. منشيل كل قطعة، وأكيد ما لازم تكون مفرزة، لازم تكون فكت وطرية، ومنبلش نشتغل فيها. طريقة ولا أسهل من هيك، منمدها حتى تصير رقيقة بس مش شفافة. منقطعها بهيدا الشكل حتى يصير عنا مستطيلات صغار. كل مستطيل منقطعه بالنص بين الزوايا حتى يكون عنا هيدا الشكل نقدر نلفه ككرواسون. بعد ما نلفها منعملها طعجة خفيفة على الجانبين حتى تاخد شكل الكرواسون. في حال عبالكم تحطوا حبة شوكولا جواتها تتعطوا طعمة الشوكولا، فيكم تنوعوا هيك بين النكهات. منكمل على كل المربعات بهيدا الشكل، منمدها ومنقطعها ومنلفهم. الشغل فيها كتير حلو وكتير سريع، يعني ما بياخد معكم كتير وقت. حتى فيكم تحضروه مع أولادكم، يعني فيكم تقطعون بهيدا الشكل وتقولوا للأولاد هن يلفون ويتسلوا فيهم، فبيكون كمان هيك نشاط ممتع. وكتبت لكم بصندوق الوصف تحت قياسات العجين قبل ما مدوا وبعد ما مدوا، وقياس كل مستطيل حتى انتو تصيروا تنسقوا يطلع معكم نفس الشي ونفس الحجم. وكمان لازم يكون رقاق بهيدا الشكل، بس رقاق مش شفافين أكيد. بنخلص على كل الكمية حتى تصير جاهزة عنا. وهلا منحطهم بصينية الفرن على ورقة زبدة من دون ما نمسح ورقة الزبدة بأي شي. منصفهم جنب بعضهم بهيدا الشكل. وهلأ بدنا نحضر الخليط يلي بدنا ندهن فيه وجه الكرواسون. بيلزم لنا صفار بيضة مع شوية قهوة أو نسكافيه، يعني مدوبين بشوية مي وشوية حليب، يعني بس هيك قطرات صغيرة على صفار البيض حتى يعطولن وكمان بيشيلوا أي ريحة. وبندهن الكرواسون بهيدا الخليط. بالريشة منمسد بهيدا الشكل، يعني انتو بكفوا بس هيك تحطوا شوية عليها بتصير هي بتتوزع. حتى فيكن إذا ما بدكن هيدا الخليط، ما بدكن تحطوا نسكافيه، فيكن بس صفار بيضة مع شوية حليب وشوية خل أبيض إذا بدكن كمان بينفع. أنا جربته وكتير بينفع وكتير منيح. هلا منفوتن على الفرن درجة حرارة 180 لمدة 15 دقيقة، أو ممكن ياخدوا أكتر شوي أو أقل شوي حسب حرارة الفرن عندكن. بس تلاقوهم تحمروا من تحت بتضووا عليهم من فوق حتى يتحمروا بشكل كامل. وهيك بعد ما طلعوا من الفرن نتركن شوي، بعدين بصيروا بينشالوا معنا بسهولة وبيكونوا منشفين. لازم يتحمروا من فوق، دليل انه نشفوا عنا وما بيشربوا بصيروا حليب دغري بس نحطهم مع الحليب. هيك قوام يعتبر ممتاز، منشفين من تحت ومنشفين من فوق. ومباشرة دغري منحطن للتقديم. منحليهم بشوية عسل أو أي محليات بدكن إياها، لأنه هن ما بقلبن حلاوة، فأكيد بدن حلاوة زيادة حتى ننبسط فيهم أكتر. العسل كتير مناسب معهم وطيب. ومنقدمن مع الحليب البارد، بتعرفوا لأنه الحليب الساخن هو بالأصل بيخلي الكورن فليكس العادي يصير مرطب وتاشش، فنحن هون بدنا إياهم يضلن محافظين على قوامن، ما يصيروا هيك مرطبين ويروح قوامن الحلو. كتير انبسطت بهيدا الفيديو، وفعلا كتير ممتع تحضير هالكرواسونات الصغار بالبيت. كتير حتنبسطوا فيهم إن شاء الله، وعائلتكم وولادكم كمان حينبسطوا كتير. صحتين وهنا.